حبايب هالة، السلام عليكم. النهاردة بقى هنعمل معاكم جبنة كريمي، حاجة كده فوق الوصف. وعمرك ما هتشتري الجبنة من بره. اوعدك بعد ما تعملي معايا الطريقة دي وتدوقيها وتعمليها في البيت بنظافة وحاجة انت عاملاها بديكي كده، بسم الله ما شاء الله. قوام كده جميل. انت عارفة الجبنة الكريم ان هي غالية ازاي. هتعمليها في البيت لو عندك نص كيلو جبنة قريش، هتعمليها في البيت وحاجة كده انت ضمناها وحاجة جميلة. وطريقتها سهلة جدا والمكونات كلها في البيت، ومش هنشتري اي حاجة من بره بقى، ولا زبادي ولا اي حاجة. حاجة كده بسم الله ما شاء الله. انت هتدعيلي بعد الوصفة دي، اوعدك انك هتدعيلي. وهتطلعي من نص كيلو جبنة قريش 2 كيلو الا ربع جبنة كريمي، يعني حاجة كده بسم الله ما شاء الله. وشايفة القوام عامل ازاي، حاجة كده آه، جميلة. بعد الوصفة دي مش هتشتري اي جبن من بره تاني خلاص. خش لا جيبي بقى نص كيلو جبنة قريش. لو عندك في التلاجة اولادك كده مش راضين ياكلوها، واحنا عارفين كلنا الاولاد الصغيرين ما بيرضوش ياكلوا الجبنة القريش، وهي طبعا كلها كالسيوم، فاحنا بنبقى محتاجين ان هم ياكلوها عشان يبنوا جسمهم. فانا كان عندي حوالي كده نص كيلو جبنة، وحاوزينها معاكم على الميزانة دلوقتي. دي كمية الجبنة اللي كانت عندي، فقلت اعملها معاكم علشان تعملوا الطريقة وتكونوا دايما معايا. هنوزنها معاكم دلوقتي يا حبيبة قلبي ونشوفها قد ايه. ضروري انك توزني الجبنة اللي عندك عشان تعرفي تحطي عليها لبن قد ايه. يعني لو نص كيلو هتحط عليها كوباية لبن بحوالي ربع كيلو. لو نص كيلو هتحط عليها نص كيلو لبن، يعني قد الجبنة قد اللبن. هنا يا حبيبة قلبي انا هوزنها معاكي دلوقتي ونشوف هتطلع قد ايه. هي تقريبا طلعت 600 جرام، فانا هحط عليها نص كيلو لبن. ولو عوزت شوية هنحط عليها شوية، ولو ما احتاجتش مش هنحط خلاص. يعني هي كده كل حاجة انت هتشوفيها معايا دلوقتي. فهي طلعت حوالي 600 جرام. فانا بقى هاخدها كده وايه على الخلاط. هجيب الخلاط بتاعي. طبعا عادي عايز تعمليها في الكب عادي، بس انا عملتها في الخلاط يعني. هتمسكيها بقى يا حبيبة قلبي تهرسيها كده زي ما انت شايفاني بعمل بالشوكة كده، عشان بس تكون ناعمة معاكي وهي بتنضرب في الخلاط. بعد ما تهرسيها يا حبيبة قلبي هتجيبي شفشق الخلاط بتاعك وتحطيها فيها. بعد ما تحطيها فيه، بعد ما تحطيها في شفشق الخلاط، هتضيفي عليها نص كيلو اللبن اللي انت هتحطيه. ويا ريت كده تسمي الله وانت بتعملي كده عشان البركة تبقى في الحاجة، وتصلي على الرسول، وتشتركي معايا في القناة لو انت حابة محتوايا، وتشجعيني وتقولوا رأيك. وربنا يحسن بين ايديكم يا رب العالمين. نزلت بقى الجبنة في الخلاط زي ما انت شايفاني، وهنحط عليها اللبن اللي احنا جبناه نص ده. المج ده بياخد نص كيلو لبن. انا هحطه كله علشان انا عامله جبنتي كانت 600 جرام، فحطيته كله. وحطيت نص معلقه ملح وضربتها يا حبيبه قلبي ده حلو. وهنحط معاها نص كوبايه الزيت. وهنا كنت فتحت الجبنه بقى، كنت جايبه جبنه ريدوس، لان انا ولادي بيحبوا الجبنه دي وطعمها. انت بقى حطي الطعم اللي انت عاوزاه، يعني انت بقى حسب الطعم اللي انت حباه حطيه. وهتاخديها على الخلاط يا حبيبة قلبي وتضربي فيها زي ما انت شايفاني بعمل كده. شايفة الخلاط هي تقيلة، يعني الخلاط بسم الله ما شاء الله ما كانش عارف يتحرك، انها بتتقل معاك، الزيت بيتقلها. حبيت تتقليها كمان شوية، ممكن تحط كمان معلقتين زيت ولا 3. حبيت تخففيها حط معاها نص كوباية لبن. بس انا المقادير بتاعتي كانت مظبوطة. نص كيلو لبن، 600 جرام الجبنة، علبة جبنة ريدوس ربع، نص كوباية زيت. دي مقاديرك يا حبيبتي. طبعا انت عملتي اقل هتحطي تعملي نص الكميه. بص بقى بسم الله ما شاء الله. هنوزنها دلوقتي على الميزانه بعد. شايفه القوام، يعني دي بتتقل بقى وتحطها في التلاجة بتتقل معاكي يا حبيبه قلبي. كل ما تسيبيها في التلاجة كل ما هتتقل اكتر. بسم الله ما شاء الله. النص كيلو جبنه طلع معايا حوالي ادي كيلو ونص. كيلو ونص ولسه كمان هنحط. ولسه كمان فاضل معايا حوالي ربع كيلو هحطه في الكوباية التانية. بسم الله ما شاء الله اهي حبيبة قلبي كيلو ونص. ولسه في معايا كمان كوباية حوالي ربع كيلو، يبقى عامل النص كيلو عامل معايا حوالي 2 كيلو الا ربع.
ان شاء الله باذن الله تجربي الوصفه وتدعي لي وشفت ايه هي حبيبه قلبي كده. ادي النص، وادي كمان الكوبايه ربع، بقت كيلو ونص وربع، بقت 2 كيلو إلا ربع من نص كيلو جبنه قريش. يا رب الوصفه تعجبك وتدعي لي يا رب العالمين. وهنسيبها في التلاجة بقى ساعة كده، وارجع اصور معاكم. كل ما تسيبيها في التلاجة كل ما هتتقل معاكي وتكون جميلة. شايفين بقى بعد ما حطيتها في التلاجة ساعة ادي القوام. وكل ما تسيبيها انا استعجلت عشان التصوير. كل ما تسيبيها يا حبيبة قلبي كل ما هتتقل معاكي وتديكي قوام اتقل من كده. وبسم الله ما شاء الله، وربنا يحسن ما بين ايديكم. لو وصلتوا معايا لحد هنا يا ريت تعملوا لايك واشتراك وتشجعوني وتقولوا لي رايكم في الكومنتات. انا ما بزعلش من اي راي. يا ريت تجربوها وتقولوا رأيكم، يعني حتى ما تقولوش رأيكم غير بعد ما تجربوها. وربنا يحسن ما بين ايديكم يا رب. ويا ريت كده دايما تكونوا في احسن حال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.